وزانه، وكريم الخو الضيف ربي يحييك لامثاله. ما تجني من هالدنيا كان فالك ودعوة من والدين، فرحة تهديها وبقلب حنين. سيفنا يطرب ويغني مهرجانات، وعروسة عالشط تبختر تسحير العين، واللي عالبط مروح والغربة خداته، بريحة البلاد يسلطن فلو ياسمين. افرح بالصيف وزانه، وكريم الخو الضيف ربي يحييك لامثاله. ما تجني من هالدنيا كان فالك ودعوة من والدين، فرحة تهديها وبقلب حنين. سيدنا رمضان مبجل بالبركة زارنا، فيه الخيرات السبعة والتقوى تزيد. تونس يا بلاد الرحمة من عهد جدودنا، نجمة تذويك الشمعة في ليلة عيد. افرح بالسيف وزاله، وكريم الخو الضيف ربي يحييك لامثاله. ما تجني من هالدنيا كان فعلك ودعوة من والدين، فرحة تهديها وبقلب حنين. مش هكا خير؟ خل تحرك شوية نسمع ويدور الهواء. الله الله عليك يا عميرات، برا ان شاء الله يفرهدها في وجهك. ايوا اخويا، اش كنت تحكي لك انا قبيلة؟ Oui voilà. عاد وقتها قلت الى متى يا كريم وانت تخدم وسط شركة كشهار؟ علاش بابا ما تحلش بيرو متاع محاسبات وحدك وحر؟ وقتها في الزمان هذاك يا عميرات ما فما كان الشركات الكبيرة اللي يتعاملوا مع بيروات المحاسبات. اوه يا وذني، اوه عميرات، اوه مش كنا نحكي خويا. ها هي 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 نسمع فيك. هي وقتها كان صدقني ربي كان فما التعاضد. تعاضد؟ شو مدخلنا في التعاضد يا ولدي؟ يا ولدي نحكي لك على الثمانينات، انا الثمانينات. باهي يا سيدي، لا علينا. مختصر الحديث، نعمل هكا خوك ونقدم ال démission نتاعي. وشكون وقتها يقول بروحه ويقدم ال démission نتاعو وهو مسمار مش عيد؟ شكون؟ وحليت وخي كبير وقدر هكا. وبديت ندبر في الكليونات بشوية بشوية، من الاول زويز ومن بعد ثلاثة، وبعد ربي عاد عطاه خيره، وبديت نخدم في المحاسبين الصغار معايا. هو عليا هو هالليلة يا ميراث فيق يا خويا، لشكون نحكي؟ لا لا نسمع فيك راه. هي قلت لي عاد خذيت ال sixième. Sixième؟ صارتي ما زلت في ال sixième؟ يا ناري عليك يا عميرات، يا ناري عليك يا عميرات. اهلا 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 اهلا، خارجه قمقومه يا كريم يا خويا. La jeunesse، عملتوا الدولاشة باهية؟ سوبر. تعرف tonton والله كارك جيت معانا. لا وليدي، انا والخروج في الليل ماناش صحاب. تصور نبدا متعدي وسط البلاد ونتكيف على القليلة على القليلة شيشة ولا زوز من ريحه برك. على غالب هذوكم les traditions نتاعنا، مش هكا بابا؟ اي oui كلامك صحيح. تعرف خويا كريم، هالايامات لاحظت identification كبيرة ياسر للشرق. هذاك من كثرة المسلسلات المصرية والسوريه. لا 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 لا، مش صحيح. التوانسة في رمضان ما يتفرجوا كان في تونس. Bon، انا نقول لكم تصبح على خير. وانا زاده. هيا مالا à toute، نتقابلوا في السحور. عميرات، شفت القمرة محلاها الليلة؟ والله عندك الحق، اما هذه ما عندكمش كيفها في فرنسا. عاد هذه حاجة معروفة، قمرة فرنسا ما هو أظرف وأصغر من هوني برشا. أما بيناتنا بهاء، القمرة متاعنا مستحيل تلقى أختها في العالم أجمع، خير حتى من قمرة الأمريكان. وتعرفش علاش؟ على خاطر الأمريكان طلعوا نهار من نهارات فوق قمرتهم وعفسوا عليها بصبابتهم. ما عيطوش من سهرية؟ يا بنتي ياو كانك على بهاء مازال كي يروح من السهرية، كانك علي أنا ليلة كاملة وأنا عديتها نحكي وحدي كل مهبول. واه يا أخي عميرات ما قعدش معاك؟ لا لا لا، كان يتأمل في القمرة. محلاها القمرة، ياسر romantique. أي جا فيسع فيسع نمشيو نرقدوا حتى سويعتين قبل السحور. قومي. صباح الخير. Bon وانا زاده، اما بربي بربي فيقوني في خير وقت. تهنى، توا بعد ما نحضر السحور انا وهنا نجيو ناكلوك في فرشك. يا وش خص؟ يظهر لك. كانكم علي انا ما عنديش نوم باش نقعد نستنى حتى للسحور. حق سي كريم، بالله يعدي الوصايه ما يفيقني حد للسحور. ما تخافش يا بهاء، ما تخافش، انا ما عادش باش نقيمكم بالفجايع. وشكون اللي يحكي لك على الفجايع يا سي كريم؟ انا نحكي لك على القومان خويا العزيز. تعرفش علاش؟ على خاطر قبيلة وقت اللي مشيت عملت دوليشه مع الولاد طحت بحويجه حلوة خارقة العادة، ياك هو قدمتين الحمد لله اشبعت. وماكش باش تتسحر؟ كيفاش يا ولدي؟ وغدوه كيفاش باش تقاوم نهار كامل صيام؟ يا كريم يا كريم، راهو بدني استانس، خذا ال rythme نتاع رمضان. هاي يا سيدي، ها باش نوريك بالمكشوف. بسم الله، جغمة ماء والنعمة بالله فيه ألف بركة. وكانك قعدت مضمير، هاني مضمضت لك من توا. تمضمض ولا تقعد يا ولدي، راه بينك بين مولاك. هذوما تصور تاع ماني قلت لك نعمل ال boxe، خاطر في فرنسا نعمل ال boxe. اسمعني، العام الجاي ولا المرة الجاية كي نجيب نجيب كرهبتي معايا، خاطر فما برشا بلايص في تونس نحب نتعرف عليها. خير، تعرف معناتها خير، تو كي تجيب الكرهبه ندورها شليله ومليله، جربه بنزرت برقه في الساحل الكل وكذا. اسمعني، الكراهب في فرنسا غاليين؟ الكراهب؟ لا مش غاليين، اما l'essence شاعله فيه النار. عكسنا نحن بالضبط، احنا الكراهب غاليين و l'essence مرخص. نص الليل فات، لازمني نروح نرقد. هيا salut. Non non non، si peu peu، عندي ما نحكي معاك. لا عاد يلزمني نروح، ماني خاطر طيارتي غدوه في العشية من الاول، يلزمني نرقد ونقوم الصباح باش نعبي الفاليجه نتاعي. خسارة، جمعه قعدت بحذايا تعدت لي ليه. لو تحط حد شيء في قلبك، تو المرة الجاية تجي جاية comme il faut كيما نعرف انا، ولا تعرفش كيفاش؟ وعلاش انت ما تجيش بحذايا لفرنسا تعدي les vacances نتاعك؟ تو نخليك numéro التليفون ولا adresse ويجي بحذايا في اي وقت. Moi non France. وعلاه؟ كانك على الفيزا نجم نبعث لك l'hébergement راهو. لا لا لا، مش حكاية فيزا، نخاف من الطيارة. هذاك اللي بيك جا في ال bateau. والله فكرة ال bateau، اما نخاف من ال bateau زاد واللواج. ملي كيفاش تعمل كي تروح للبلاد؟ لا البلاد حكاية اخرى، في البلاد نروح في ال car، اي يبدا قلبي يعمل هكا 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 ونخلط دايخ زاد. Dans ce cas كان باش تجي في ال car باش ترسي لك تتعدى على الجزائر والمغرب واسبانيا وتشق فرنسا كامله، يحب لك au moins minimum جمعتين 2 semaines باش تخلط لي. يا خويا اجا انت احسن. ترى كيفاش؟ تو خليني نمشي نرقد ومن بعد تو نحكوا. تحب ندخل معاك جرايه؟ لا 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 لا، خليها، باش نرقد لبرا مروحة شوية اليوم. Ça va pas non؟ باش ترقد تحت القمره؟ وشنو المشكل كي نرقد تحت القمره؟ من نعرفش، ما يقولوا مش باهي، ممكن على حكاية le loup-garou. لا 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 لا، شنو هي؟ Le loup-garou ما تعرفهاش؟ فما عباد يقولوا كي تبدا القمره كاملة الناس ils se transforment، يتبدلوا، يوليو حشاك هوايش، des loups-garous. لطف لطف لطف، لا، وانت تؤمن بالخرافات هذه؟ لا، انا ما نمنش، mais on sait jamais، ما نعرفش عليها. هيا تصبح على خير. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير يا نسيبي العزيز. صباح الخير. ها قمت كيفي؟ لا سيدي، أنا قمت الصباح كي عادتي، مشيت عملت مشي على حرف الشط وكملتها بتبحبيحة هايلة. أنت وعمك حمدة؟ لا لا يا راجل، عمك حمدة بعد ما يصلي يمشي طول يرقد، أما وعدته العشية باش نهبط نعمل عومة معاه. صح عليك، هاك ما تسحرتش وفي فورمة زرقاء تبارك الله عليك، مالا كان سحرت كيفاش؟ اسمع، هيك بيت الدوش على ذمتك، أنا باش ندخل نلبس ومن بعد نجي نمشيو للسوق مع بعضنا. نعم، أنا نمشي في هالشيلي للسوق؟ والله ماني متحركة من الدار حتى العقاب العشية. على كيفك يا ولدي، أما أنا ناوي نعمل دورة في السوق. تعرف خويا كريمة، أنا وليت accro لك الحركة نتاعو. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. ناجي يا ناجي، ça y est هاني جيت. يا اخي شبيك بطيت؟ هذاك حدي، ان شاء الله برك عارفي ما يفيقش بينا. عارفك يفيق، تعرفك باللي دخل رمضان ما خرجش قبل 6 نتاع العشية. الكرهبه وين؟ الكرهبه كفنتها في الدورة، الناس فيكم. ها واش la flèche؟ واش cousin؟ Ah ça c'est une surprise, merci. يو يو يو، هذا cadeau، شوية زيت زيتونه وشوية بسيسه وحلبه ومقروض القروان ومحشي تطاوين. يو يو. Oh merci, c'est très gentil، والله يعطيك الصحة، vraiment bravo. مالا كانت راس surprise كبيرة، في بالك اللي رفيق باش يشيعك بالكرهبه؟ Ah ça c'est une surprise، merci، والله العظيم باش تحشموني على روحي. يا رفيق، ايجي ايجي هز ايجي. عسلامة سي رفيق. عسلامة، أي عاد فيسع. يا شبي مزروب هكا ربي يجري. لا لا، يحب يخلطك على الطيارة فيسع. C'est vrai, t'as raison، والله العظيم ما عادش بكري عليا. هيا بسلامة. هيا عاد ما عادش بكري. فلوس l'essence. واه كريم فاش تعمل؟ شاكك في حاجة نحب نثبت فيها. شنو هي الحاجة؟ ارقد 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 على روحك. هاني فقت بيك. شنو سي كريم؟ ديما فجعاتك. وانت شبيك مدخل راسك في الفريغو؟ مدخل راسي في الفريغو، مدخل راسي في الفريغو نفركس في ال crème solaire متاعي. OK باش ندهن بها وجهي ونتفرشك شوية. بلي انت علاش تسال؟ لا حتى شيء، خاطر كريتها في الفريجيدير حبيت نعرف شنيا وكاو. سيدي هذيك astuce على موالي واحد زميل متاعي كان مغروم ب les expéditions في قلب افريقيا. تفهم فيا؟ هكا على الاقل تعلمت حاجة اليوم. لا لا فكرة هايلة، بيعطيك الصحة. بلاش مزية سيدي، ومرة جاية سيادتك وقت اللي تحب تنشد على حاجة ولا تسأل اسألني أنا directement، مش تجي من التالي تفزعني وتهبط عليا تسقط سقطة واحدة كي العقاب. OK؟ Yo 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 yo. خويا بوب وينك؟ اهلا بسي ناجي. هامك عباد عظم عربي للحانوت، وهاي الملسوقه الفرشك. وحدك يا بوب وحدك. هاي شيء طيبة. اوه خويا بوب وين على خير؟ زيد اقعد شوي. علاش؟ وينو صاحبك؟ صاحبي شكون؟ حربوشة. خسارة روح. لا عندي rendez-vous في السوق مع واحد حبيب باش يدبر لي في حكاية طويلة. يحكي يا بوب. السلام عليكم. هيا ما نعطلكش وجاك client في الامان. بوب بوب ترجع غدوة كي نجيب لك الملسوق. أهلا بالأمهات الصنافات. ها؟ اش حضرتونا مني اليوم؟ À part الشوربة والبريك معقودة ورز جربي. اوه على الرز الجربي، الله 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 يرضى عليك يا ابني. حتى انا زاد عصافر كرشي صوته وصلوا الجربه. عزيزي كان شي حاجة من يديتي قل لي، توا هنا وهادي طيبوها لك. هنا شبيك انت تقشر في الخضرة؟ يا اخي عميرات وينو؟ عميرات قاعد ينقي في المعدنوس في الفيراندا. يا باهي هنيتني. هيا بخاطركم. اهلا عميرات، بابا سنوف. تحب نعاونك؟ اللي يعمل الخير ما يشاورش. الله غالب مانيش free في تنقيط المعدنوس. عميرات عميرات ايش ايش. قل لي ريت شكا بهاء؟ بهاء؟ ظهر لي مازال كي يروح من السوق. كيفاش ظهر لك؟ تعب ولسانه يتدلدل؟ لا لا، ظهر لي normal وفي forme تفتق. انت زاده. انا زاده شنو؟ انت زاده ظهر لك اللي هو ماهوش normal. مش normal كيفاش؟ معناتها في forme وناشط ومش ظاهر عليه الصيام. أوه. لا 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 لا، كاكا صيام وما صيام ما نعرفش. شو اللي ما تعرفش؟ يا اخي ماك شاكك. فاش قام نشك فيه؟ على حكاية الصيام بينه وبين مولاش مدخلني. لا يزي بركة يزي، وانت حليت لي مستوش. اي وين كان؟ شكون كان؟ كان وين؟ تقصد بهاء؟ يا ودي ما نحكي عن معدنوس. ظهر لي كان في ال marché، خاطريته داخل بيته وفي deux sachets. sachet؟ وش فيه ال sachet؟ ال sachet ما نعرفش، ماهوش transparent، اما sachet كيما الساشيات الكل تاع قضية. كان جا sachet متاع قضية راهو دخل بيه direct للكوجينه، ماهوش هازو للبيت نتاعو. بالعاني هذيك شاري ماكله باش يعمل تحريشه بالصرخه. اوه تي منين نعرف انا وما حشتيش باش نعرف، خليني لايف مع دنوسي. باهي بركة باهي، طب نعرف وحدي بوسائلي الخاصة. يا شنو كريم؟ ça va pas انت، ça va pas du tout، جملة واحدة. انت شنو اللي كل مرة تفجعني فزع نتهز ونتنفض انا في جرتك؟ يا اخي ما تنجمش تعمل كي العباد الكل تدق على الباب قبل. انا يا اخي كي يجي الصيام نبدا محشش بدنيا ومعنويا. كي تجي تشوف هي مشكلة. صحيح مشكلة، دي اعمل كيف يا اخي؟ اعمل شوية يوغا، تو تحس روحك مرتاح من الصيام ومن التعب. باهي d'accord، تردنا غادي يا دن، امشي امشي. اما اسمع ونبه عليك، ما نربعش ساقيه كيفك، راهو انا نمدهم هكا هاو خاطر عندي ال lumbago. مساج مساج. ايوا هاي سيدي. شنو هذه بانك؟ شنو هذه بانك؟ ما تعرفهاش؟ ما يبداو عندهم مكلوحوت يضربوا عليهم. صار انت هكا تعمل يوغا؟ يا بطلت انا منه اليوغا، هاتو نمشي البحر نعمل عومه مع عم حمد، مش انفع لي زعما؟ يا خويا يا خويا يا خويا نشهد لك، يبدا تعوم الصباح وتعوم العشية وما تعطش. لا يا سيدي، انا بدني طاوق مش كي بدنك انت. d'accord؟ كريم راه مدك ال sachet مد. شت ça va سيدي، تهنيت، عرفت شنو اللي فيها. تعرف قلوب ابيض شوية كاكاويه مالحة و200 جرام لوز للنساء باش يعديو بيه صاريه قدام التلفزة. قدام التلفزة ايه. باهي. عميرات عميرات، اسمع، كي يخرج توا بهاه قل له يخرج لك لسانه. نعم نعم نعم، فاش قال؟ يا ولدي توا من بعد تعرف. اي اما كيفاش باش نقول له خرج لسانك؟ يا اخي يتصرف، شبيك صغير. خويا بهاء، خويا بهاء، كان تسمح دقيقة. نعم سيدي تفضل. قل لي بربي توا ماشي تعوف الوقيت هذايا وكيذن عليك المغرب وانت في البحر. الواحد يصوم نهار كامل، اشنو باش تكيدوا 4 دراج ولا نص ساعة retard يا كريم؟ هاي بخاطركم. بهاء بهاء بهاء، سامحني، حقك ال sachet اللي فيه القلوب والحمص والكاكاوية واللوز عطيته للنساء ما؟ اي نعم سيدي وصلته للنساء. هذا اش تحب تعرف؟ نجم نمشي على روحي توا. اي اما لكن عميرات من قبيلة هو شد صحيح، يحب يسألك سؤال. شنو اللي تحب تعرف انت زاد؟ انا لا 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 حتى شيء. شنو يا خويا يا خويا يا خويا هالعباد عليه الكذب عليه؟ مش من قبيلة وانت تمحر فيا، نحب نساله سؤال، نحب نساله سؤال. اي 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 سي بهاء، انت ماك anthropologue وقاري وتفهم كل شيء. لسان بنادم قداش طوله تراه؟ وعلاش تحب تعرف سيدي؟ اي ما انا في السبيطار. اي هما الحقيقة هاي الحكاية كيفاش هما في السبيطار فما نقاش حلينه كبير ياسر. فما شق يقول اللي الناس الكل سناتها فرد طول، وفما شق اخر يقول اللي كل حد ولسانه. ايوه يعني هذوما هما النقاشات اللي في السبيطار. شفت؟ نقاشات علمية. ومن بعد يا سي بهاء يقولوا كيفاش الكلام، ها؟ ترجع الفلوس مخر، شو كيفاش؟ باهي انت ايش تجاوبوا سي بهاء؟ انت والناس خويا كريم، كل واحد ولسانه كيفاش. ثم مثلا شكون لسانه داير برقبته وثم شكون لسانه لسان عصفور. بهاء ترى ورينا انت لسانك. بالله anthropologue ونوريك لساني. لا juste حبيت نعرف شكون منا الثلاثة لسانه اطول. باهي يا سيدي تو نبدا بروحي. يعني ها وانا ها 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 ها. باهي يا سيدي هات نوريكم لساني. ها هكا هكا ها ها. الو حربوش اخويا وصلت؟ هاي الحمد لله على سلامتك. يو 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 حربوش وصل له. يعيشك رفيق. لا لا مازال ما وصلش، انت وصلت لفرنسا وهو تو غلطت للدار. لا لا حافلة حافلة كالعادة، الشوربة 3 انواع، البريك والطاجين كل شيء موجود. لا لا اليوم مشيت دجاجه مصليه بفرتها بفريتها. اي لا لا حتى الغلة موجودة. يو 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 الغلة والجاتو. اي شاي طيبة. كلمني عادة. في باب خويا اش مخرجك للشارع؟ لا دير قريب شدن. عندي شوية سلعه قلت نعديها للحانوت ومن بعد نروح الشق فترة. هات عليك هات عليك وبرا اخلط على شق الفطر. فاش قام خالت عليه تاني جبته معايا. هذوما بريكتين مازالوا سخان بالقارصه نتاعهم، وهذا فايم شربه يفور، اما هذا نقية صحين كسكسي من يدين العزوزه طايب بسردوك عربي. والتاي جبته والبن زاده. خويا بوب وحدك والله اعز صاحب عندي. ماليا ماشي في بالك انا باش نخلي صاحبي يشق فترة على كعيبتين زيتون ومغرفه قوته؟ الله يخليك يا بابا، اما كارك العشاء هذا جبته البارح، على الاقل تعشى معنا حربوشه. شنو؟ حربوشه؟ باقي حربوشه؟ باقي حربوشه؟ يا ودي فضلك عليك، باقي حربوشه. اقعد باقي حربوشه، باقي حربوشه. واه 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 واه، فاش تعمل؟ قاعد نقاوم في الجوع. بم هيقوم، بم قوم، déjà المغرب أذن، هيقوم شق فترك. أذن المغرب؟ هاي باي. دارنا تملا وتفرغ، راهي مضيافة نسمة وبحر يهبل والرملة حرير، تروي كل ليلة حكاية لأهل الصيافة، اسمع من غير ما تحسب سباق الخير. افرح بالصيف وزانه وكريم الخو الضيف، ربي يحييك لامثاله، ما تجني من هالدنيا كان فالك ودعوة من والدين، فرحة تهديها وبقلب حنين. سيدنا رمضان مبجل.